السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير، كلشي يكون مزيان. نهاركم مبروك باش ما تمنيتو. الله يجعل رمضان ان شاء الله يكون رحمه ومغفرة علينا. اليوم جيتكم اول تحلية غنعملها في رمضان، هي هذه التحلية. قبل ما نبداو الوصفة خلوا j'aime و commentaire، طبعا القناة فضلا وليس امرا، وبارطاجيوها مع الاخوان. هنا عندنا هاد الكاطو اللي غني عن التعريف، ما كاينش دار مغربية ما كتعرفوش وما كتشريهش. المهم انا بغيت نديرو بهاد الطريقة، اللي ما عندهاش باش ترحي ولا شي حاجة، هذه اسهل طريقه تعاونك باش ترحيه. يعني كترحيه كامل هكذا بهاد الطريقة، كنجيبوه في بانيو. صدقوني هاد التحلية والله العظيم 5 دقائق في الدقيقة 90 ديريها وتخليها تبرد، ما تجي السهرة تكون بردت ولا اروع، وخفيفة خفيفة خفيفة خفيفة، يعني ما غدرش المعدة. نص الكبير الناس راهم مراضين. هنا ذوبت 2 معالق ديال الزبدة باش نفزقوا هذا الكاطو كامل مزيان باش يولي مرمل هكذا. طبعا كنخلط حيت كيشرب شوية، انا خليته هكذا ما بغيتش نرحيه نرحيه نرحيه، باش كي تاكلي كتحسي بهذيك اللذة ديالو وديك القرمشه ديالو. وصدقوني جربوها وخليوني في ال commentaire، خفيفة ولا اسهل، يعني المكونات موجودة في كل بيت، يعني ماشي شي حاجة. هذا اصلا كيعمل شي 5 دراهم، انا كنشري paquet كبيرة فيها 4. اللي لحقت لهنا تخلي j'aime و commentaire، طبعا فضلا وليس امرا، باش هكذا القناة يشوفوها اخرين، وان شاء الله تعجبكم الوصفة. صدقوني رمضان انا قتلني ومريضه بزاف، ما شكيت عليكم شكوى الله المعدة، وفي الليل ما كنقدرش نوض. اللي كيما انا تخلي لي في ال commentaire كيفاش راهي دايرة، والله العظيم اللي كتسولي كيقول لك انا مريض. هنا كنجيبو هادو les verrines، انا عملت هادو ستيتوين، يعني كل واحد ياخذ ديالو. بغيتي تعملي وحده كبيرة عندك عائلة كبيرة، طبعا كتضاعفي الكمية. اول حاجة جيبي شي moule يكون كبير، فرشيها كامل مرة واحدة. انا عملت في هادو حيت حنا ماشي بزاف، حنا غير 3 د الاشخاص في الدار، عملت هادو. يعني كل واحد ياكل ديالو، اللي ما بغاش ياكلها دابا ياكلها من بعد. هذه هي الحاجة اللي كتكون مزيانه في هاد les verrines ديال كل واحد بوحدو. تينا بغيت تاكلي دابا، واحد اخر ما بغاش ياكل دابا، يعني كل واحد وديالو. هنا عملت معلقه ونص في كل verrine كطبقه اولى، طبعا باقي الطبقة الثانية. حتى الطبقة الثانية شوفوا جبت لكم باسهل طريقه باسهل طريقه باسهل طريقه، يعني ما تكلفي روحك ما تشري شنو سميتو. هنا جبت الكاس كنعبز داكشي باش كتاخد الشكل ديال الطبقة الاولى هكذا بالكاس، كتضغطوا مزيان، ما تخافوش غير ضغطوا مزيان باش تاخد القاعدة الاولى، تاخد كشكل. دابا نخلوه يرتاح وغنمشيو للطبقة الثانية اللي هي كريمة. هنا جبت جبلي يعني رخيص، كل شيء يقدر يشريه، ماشي فحال شنو سميتو صراحة مشالي. المهم تنتفكروا ان شاء الله. هنا درت 2 معالق حيت عندي الكمية صغيرة، عندك الكمية كبيرة عملي كامل البواطه هذيك بواطه صغيرة. صراحة انا كنت شريت 3 باكيات، جيب لي فيها 3 شي 23 درهم ولا هكذا. غنضربو هنا، نجيب شونتي غنية عن التعريف، شونتي. انا درت نص كاس ديال العنبه ودرت نص كاس ديال الحليب، نفس العبار. هنا اللي بغات تزيد الكراميل، اللي بغات تزيد المكسرات، اللي بغات تزيد، عملي اللي بغيتي. انا عملت داكشي اللي عندي في الدار عملته، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ما كنقولك لا مشي شري هادي لا مشي شري هادي، حنا رمضان نسلكو باللي كان ونسقو هادي مع هادي باش تعطينا حاجة مزيانه. ماشي ضروري نخرج نشري اذا ما عنديش هادي، نجرب نعوض حاجة بحاجة. شوفوا طلعتها مزيان مده 10 دقائق وانا كنضرب حتى اللي طلعت مزيان. دابا نحبس ال batteur. دابا هنا جبت بنانه، انا عملت غير النص ديالها حيت كبيرة تبارك الله. عملت النص ديالها قطعتها ستيتوين طريفات ستيتوين باش تدخل في كل verrine، باش تجي باش كتاكلي la mousse وكتاكلي ال banane. بغيت تعملي مكسرات، بتعملي الزبيب، بتعملي الشوكولاتة هذوك بيبي، عملي اللي بغيتي، اللي عندك في الدار عملية. بتعملي التفاح، عملي اللي عندك. انا داكشي اللي عندي قضيت به، يعني ولا اسهل هكذاك. وشوفوا نص كاس ديال الحليب ونص كاس شونتيي وجوج معالق، وشاطت لي هاد la mousse، شاطت ليا هنا داك الكاطو اللي بقى. كنت زدت جوج المعالق باش عاود تاكلي la mousse، كتجي فيها مذاق زوين. جربوها والله العظيم وغترحموني الوالدين. هكذا خلطت غير شوية، دخلت داك ال banane وداك الكاطو. دابا غنمشي نعمر les verrines هكذاك. وبقات ليا هنا درت جوج معالق. المهم تنعمرها لفوقي هكذا كنبسطها وزينتها غير بشوية د الكاكاو. اسهل من هذه صراحة والله العظيم ما كاين. جربوها على الضمانة ديالي. اذا عجبتكم شي ضياف شي ضياف وجديها لهم، كتكون مزيانه وخفيفة وما كتوقفيش بزاف في الكوزينة. يعني تكيسوا على رواحنا، بارك علينا من الكوزينة. صراحة انا طلعت لي في الراس. هنا جبت معلقه صغيرة ديال الكاكاو وجبت الصفاي غير ك décoration صافي. عند بغيتي ديكوري عندك هذوك الشوكولاط ديال les cigares، بيت عندك شي ملونات هذوك ديال الكاطو، لوني اللي بغيتي. عملي طرف الشوكولاط خليه هكذا، عملي اللي بغيتي. انا عملتها بهذه الطريقة غير ك décoration، العين كتاكل قبل الفم وصافي. كنتمنى تكون عجبتكم ونهاركم مبروك وصحة فطوركم.